الوغ بقينا اخر مره في هذه الباج هذه اللي عقلتو اخر حاجه كنا درناها هي داك كومبيان كوتخا ما سيسيون. من بعد كاينه ما دوموند ايتي كومبليتي جو فو فير لو سويفي. يعني هنايا فاش كدير لا دوموند كدير لو سويفي ديال الدوموند ديالك فين وصلات اين ايطاب، واش بداو ليتود دوسيي مازال ما بداوش ليتود دوسيي، عطاو واحد لا ديسيزيون مازال ما عطاوش لا ديسيزيون. المهم هذا غير السويفي اللي كيهمنا هو فير اون دوموند. دابا كومون فير اون دوموند ندخلو لهنا دبرك على هاد اللين هذا ديريكتومون. كيعطيك هنا فيتور اتيديون وهنا اتيديون دو لو كيو تي ار، يعني كنتي ديجا هنايا واقيلا هذا بالنسبه اللي كانوا ديجا دي اتيديون هنايا. اكسيليري تريتمون دو فوتر دوموند اسيوري هذا لو كود بيرمانون. اصلا لو كود بيرمانون كتعطي لك كتكون اتيديون في داك لونيفرسيتي، سكي في هذه بور لي اتيديون اللي كانوا في لي كيو تي ار ولا اللي مازالين فيها باغيين يشونجي بروغرام. حنايا اللي كيهمنا هي هاد فيتور اتيديون فير اون دوموند. كيخرج لك هاد اللعيبه هنايا. هنا غنحاول نديرها معكم بالسربه باش تشوفوا كيفاش لا دوموند كدار، يعني بحال ما تلقاش بانني ما درت معكم حتى شي حاجه. اول حاجه كاين هاد خمسه هنايا ديال لي بار اللي كنتو كتشوفوهم هنايا، كل واحد خصك تعمر فيها دي زانفورماسيون عاديين. داكوغ غنبداو اول حاجه كاين التريماستر اللي باغيين تقيدوا فيه. مثلا حنا غنديرو ايفار 2019. جو ني جامي فريكونتي لو كيو تي ار حقاش هنايا كيسولوك واش قريتي ولا ما قريتيش. vous avez entendu parler de l'UQTR. دير هنايا شي حاجه اللي كموتور دو ريشيرش سيت ميديا سوسيو المهم اللي كان. بعد كدير هنا كتسيليكسيوني اين سيكل باغي تقيد فيه، واش دكتوراه بروميير سيكل ميتريز ولا المهم على حسب شنو باغي تقيد انت. غنجيو حنايا غنديرو دكتوراه دو بروميير سيكل ولا نديرو المهم اللي كان نديرو دكتوراه بروميير سيكل. ابخي كتجيو كتشوا زعما tu vas choisir le programme اللي باغي انت. برك على هذيك كيعطيك هنا بحال تدخل لي فيليير. من بعد حنا غنجيو لهنا نديرو جيستيون، غناخدو غير واحد البروغرام زعما او هازار. مثلا غناخدو هاد سيرتيفيكا اون جيستيون ريسورس هيومان. ما كاينش بزاف ديال لي شوميلمون فيها شوميلمون واحد. غنديرو واش طون كومبلي ولا بارسيال. بيان سور غدير طون كومبلي حقاش ما عندكش الحق باش دير طون بارسيال اون طون كايتيديون انترناسيونال. ابخي كتبرك على هاد اللعيبه هادي صافي. هو دابا هنايا راك سيليكسيونيتي البروغرام اللي بغيتي. يمكن لك تزيد واحد يعني تزيد دي شوميلمون وحدين اخرين، تقدر تزيد دي بروغرام وحدين اخرين على حسب انت شنو باغي. بعد كندوزو للثانيه باز دادميسيون. هنا كيقول لك شنو هما لي زيكزيجونس ديال داكشي، واش عندك شي حاجه منهم. يعني مثلا يكون عندك avoir complété le nombre de crédits universitaires requis pour. المهم حنايا غنشوفو نختارو شي وحده من هذه. غنديرو مثلا ديبلوم ديتود كوليجيال. المهم انت غتقرا على حسب شنو عندك انت، ولا باز ديتود اور كيبيك. حنا غنديرو بور لي ستوديون انترناسيونال هنايا. من بعد غدير سيكسيون سويفونت، غتجي تعمر السميه ديالك. مثلا غناخد ديالي على بيكوري امين. ok, date de naissance le 15 janvier 1910. المهم 15 جونفي صحيحه ولكن 1900 ما صغرت راسي بزاف. 1912. نيميرو داسيغونس سوسيال. هاد نيميرو داسيغونس سوسيال حتى كتجي لهنا الكيبيك عاد كيعطيوها لك، يعني ما عندكش اصلا، يعني راهو اصلا كتبين لنا فاكولتاتيف. هاد نيميرو داسيغونس سوسيال مهم بزاف. دابا نعاود نهضر عليه من بعد. سيكس ماسكولين فيمينين ماسكولين. langue maternelle français anglais autre. langue d'usage français. كود بيرمانون هذا مازال ما عندكش، يعني ما قريتيش انت هنا حقاش كيتعطاهم في السكوندير يعني في البكالوريا ديالهم انت مازال ما عندكش. ولا انت كوريا كتدخل الكوريا ديالك امين كوري واحد جيميل دوت كوم. اوكي كتعاود تكونفيرمي هنايا نون دو فامي دو بير بيكوري، برينون حسن، بوزيتي خديجة، ستاتيو كندا. انت مازال ما جيتيش غدير فيزا اتيديون. فيل دو ناسونس تاونات جبيلو. vous êtes citoyen canadien non. vous êtes citoyen canadien, vous pouvez indiquer votre lieu de naissance province. حنايا ماشي hors Canada nation. vous n'êtes pas citoyen canadien, vous pouvez indiquer Maroc. وقيلا 5 دقائق قربت تسالى. انا غنكمل دابا، غنوقف هنا وغنكمل الفيديو اللي من وراه ديريكتومون.
D'accord. وصلنا هنايا. Vous êtes né à l'extérieur du Canada, vous pouvez indiquer le pays Maroc. Ok. Détenez-vous d'un certificat de sélection du Québec CSQ? Non. Adresse غتدخل l'adresse ديال الدار. États-Unis autre pays. اوكي غيعطيك هنايا هاد البا. اوكي ماروك ندخل داكشي غير الياتوار وصافي. تاونات لا شي حاجة روما باغ اكزومبل بي ماروك. المهم نتوما انا داكشي راه ما نقدرش نقرا داكشي شويه بشويه، انا كنحاول ما امكن بحال ندير داكشي بالزربه سيلولار. انا دويت على النفره ديالهم هما يعني. المهم عندي النمره ديالي فاش كنت في المغرب وقيلا صفر كانت بلوس 212 صا صفر ستة نسات لي 94 30 21 شي حاجه هكا وقيلا. المهم سيكسيون سويفونت oui ne pas indiquer de province ou territoire. فهنايا هادي زقلنا شي حاجه هنايا. Vous n'êtes pas citoyen canadien, vous indiquez votre citoyenneté. Voilà, درنا Maroc. Reprends la question. Quand vous n'êtes pas citoyen canadien, vous pouvez ne pas indiquer de province ou territoire. Ok. Vous devez confirmer votre adresse courriel. Fuck. Moi, copier. Je m'excuse avec le mot. فوما خصنا نكتبوها امين. اوكي ايتود افيكتوي هنا غتعمر داكشي اللي قريتي عندك دي سي باكالوريا ميتريز. المهم انت غدير مثلا انا عندي ميتريز اون كونطابيليتي. études collégiales études hors Québec programme. المهم هادشي كامل هذا راه عادي غتدخلو. انا غندخل داكشي غير شي كلمات كيف ما كانوا. début fin 2016 fait 2014 mois كان واقيلا 10 2016 mois 7 obtenu. Établissement UM 5S سويسي pays Maroc. كنحاول ما امكن بانني واخا راك غتشوف غتقولوا داخل هذا لي ديتاي معانا وهذا حقاش راه كاين بزاف اللي حتى داك لي ديتاي الصغارين ومصابكم غير لي ديتاي وراه فيديو ما كيبغيش يدخل يشوفه. المهم كاينين واحد النوع ديال البشر راه ما كتقدرش ما. المهم لا حول ولا قوه الا بالله وصافي. هذا ما عندي ما نقول. نيفو ديتود. المهم تيب دو ديبلوم تعمر. المهم هاد لي ديبلوم ديالك كاملين حنا غنديرو بحال عندي غير ديبلوم واحد. ابخي اوتوريزاسيون اي ترانسميسيون. هنايا كتقول بان راه زعما هاد لي زانفورماسيون اللي عطيتهم راهم صحاحين وفوالا. هنا كيعطيك بان راه كاين واحد لا لوا اللي كتغيجي هاد زعما هاد لا لوا ستيبول كو l'université n'a pas le droit بانها ديفولغي لي زانفورماسيون بروفيسيونيل ديالك لشي واحد اخر. سكيفي اي حاجه غطيها لهم راه داكشي كيبقى ديالهم. يعني حتى لو كان تكلف شي واحد من الناس اللي كتعرف يمشي هو يشوف لك شي دوسي ديالك فين وصل ولا شي حاجه، خاصو يكون عنده ضروري الوكاله، عطيه الوكاله باش يمشي يدخل يشوف. بورسويف ما دوموند صافي. هو صيفطوا لي هنايا لهاد الجيميل اللي اصلا ما كاينش. صيفطوا لي بان راه وصلتهم سميتو وصلتهم لا دوموند. من بعد غيقول لك غتخلص واحد لي فخي على حسب اليونيفرسيتي. كاين اللي كيطلب 25 دولار، كاين اللي كيطلب 30 دولار، كاين اللي كيطلب 100 دولار بحال اوتايو يونيفرسيتي كيطلب واقيلا شي 110 دولار ولا شي حاجه هكا على حسب الدوسي. من بعد كيديروا ايتود الدوسي وكيصيفط لك واحد الحاجه سميتها لا ليتر داكسبتاسيون بان راهم ما قبلوك. اون فوا دوزلك داك لا ليتر داكسبتاسيون تما غتونطامي البروسيدور الفيزا حتى هي غنهضر عليها من بعد. يعني اللي حدير انا في هذه النقطه اللي كتسمعوني دابا راني شرحت بالضبط شنو غدير باش دير لانسكريبسيون. يعني ما كاينش اكثر من هكا. هذه هاك لانسكريبسيون كاع لي سيت تقريبا بحال هكا، كاع لي سيت. يعني المهم حاولوا ما امكن انكم غير تكونسونطراو شي شويه وكلشي غيدوز هو هذاك مزيان. وقيلا 5 دقائق قربت تسالا نتلاقاو في القضيه ديال الفيزا وعلى السي اكو حتى هو.